صباح الخير، عيد مبارك كريم. بغيت نغفر عليكم العيد وفي نفس الوقت شارك معكم ال vlog ديال نهار العيد. بديناه، طلعنا الحولي السطاح. هنا كان محمد كيذبح لانه دائما كيذبح كل عام. المهم كانوا كيقطعوا الدم، شاركت معكم كل شيء الا اللقطة ديال الدم راها ممنوعة في les réseaux sociaux. صافي، اي حاجة كيعملها بيدو. كان هنا معاون مع بابا وكان معاه خاه. المهم هنايا كان كيسلخ. حاولت نشارك معكم جميع التفاصيل بحال نتوما معانا باش تشوفوا نهارنا كيفاش كيدوز بادق التفاصيل. المهم محمد كان تما، حنا كنا ملي سالا وسلخ حنا كنا كنغسلو مصارن ضروري. هداية هي كما كيقولوا زيدت انا الشغل ضروري. دابا 10 سنين تبارك الله ضروري تعاوني، واصلا هي كتبغي تعمل هادشي. عاونتني شوية وشطبات جمعات. المهم علموا وليداتكم هادشي. صافي، هنا كنت كنغسل الكرشه مع عكوزتي وشيخي. كنغسلوها حنا هكذا واقفة، كنهبطوا الوسخ كامل حاشاكم. المهم هاد الطريقة كتغسل بها مزيانه. وهنا كوزت باش نلوي باش نصفي مصارن، غسلتهم عملت لهم الملاح والخل. وهنا كنت كنقلبهم باش غنضفرهم. هذه اخر مرحلة في الكرشه هي هذه. ومن بعد دخلت الكوزينة كما قلت لكم. هنا كوزت الكوزينة، الصراحة الكوزينة باقا ما عنديش فيها اللورنيه هنايا. هذه la vapeur كنت شريتها من جوميا، واعرة غير بالضوء. عملت الماء، وهذه الطبقة الاولى انا فضلت نعمل فيها بطاطا لان الشلاضه ما قدرتش نكومونديها، خفت تحماط لي. قلت خلي حتى الصباح نمشي تما ندي معايا الخضرة ونتسلق كلشي ونطيب كلشي. داكشي اللي كان الصراحة ما تخيلتش هادشي غيصدق لي مزيون، ساعة صدق مزيون. كما شفتوا عملت بطاطا تحت، عملت اللوبيا الفوق، ما كثرتش خضرة بزاف ولكن جات شلاضه كتحمق. غنشارك معكم جميع التفاصيل. والفوق كيجي مع ديك البوينيوستيتو كما كتشوفوا، الى مزيان للروز و les pâtes كتعمروه كما كتشوفوا هكا ب les pâtes ولا بالروز. انا وريتكم جميع التفاصيل باش اللي غيشري l'appareil اول مرة يعرف. وكتزيد عليه الماء حتى كتغطي داكشي اللي عندك كامل، وضروري يكون les pâtes ولا الروز في الطبقة الفوقانيه مرة. صافي، هنايا كملت la machine ديالي د vapeur، عمرتها لتحت بالماء كما كتشوفوا، قلبتها للنص، عملتها 30 دقيقة. هذا ابلي كنت سلقته، ما عندي هذاك ديال الضوء، كنت سلقته في الماء، حتى هو كان بامكاني نعملو في la vapeur. هنا زدت عليه التون، صراحة عملت معاه جوج طيصان ديال التون. الا سمعتوا الصداع غير سمحوا لي، راه العائلة مجموعين. هنا ال maïs، هاد ال maïs غزال بزاف د كازينو، la marque كازينو bio 100%. وهاد اللاطه فيها تشيتشارو وجعده، ديك الجعده ستيتوا حلوة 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 غزاله صراحة مزيونه. المهم قلبت هنا القجوره بجوج، عملت نص شوية هنا ونص نعمل مع بطاطا. هنا جاتني ديك الجعده كبيرة، قلت اللهم نقطعها، ولكن شوفوا تبارك الله اول مرة غنشري انا الجعده مع تشيتشارو. عرفتو فتية فتية بزاف. نتوما كتعرفوا الحاجة ديال برا مزيونه. صافي، هنا بطاطا مسلوقة اللي طابت في la vapeur كما عرفتوا. شبرت مرتضيله قطعتها طريفات صغيورين. تما عندي هذا قولوا لي الخيار، وهذه البطاطا عملت معاها التون. هاد ابلي زدت فيه غير ال maïs والخضره ومرتضيله و les sauces mayonnaise ketchup barbecue اندلس. هادشي اللي عملت مع ابلي. صافي، شبرت ديك les pâtes عملت لهم غير باربيكيو واندلس، جاو فنين. شوية د الخس، شوية ديك اللوبيا عملت لها الثومه والزيت والليمون. اخوان، باش ما يكونش عندك المشترادر وتعدل الشلاضه بحال هادي، خصك تكون رانيا happy family. انا خوتي كلشي وجدتو هنا. الله يسلم يدك وصافي. هاي هاي. صراحة هاي هاي. اخترعنا غير لورنيه. المهم هو ان كلشي كاين. المهم هي المشاركة مع هذا المنظر الجميل. شوفوا المنظر شحال جميل. ها المطعم اللورنيه بحال ما كاينش اللورنيه. ها المطعم اللورنيه بالحق ما كايناش. كاين الصراحة عدلت شلاضه، عندك ما تسالني. صراحة 10 على 10. 10 على 10. ايوا شارككم بروح. صافي، وهنايا قزنا نعمرو بينشيتوس. صراحة تبارك الله كانت كبده موجودة وزدنا شوية، شرينا الكبده، شريتها من عند مريم الاصيل، خرجت غزاله ما شاء الله. واخا تبارك الله كانوا 3 الكبادي، زدنا كيلو ديال الكبده. نتوما كتعرفوا كتكون العائلة بزاف راه كيبغي بنادم يزيد. صافي، انا ومحمد هنا كنا مقاصرين، انا شابره فيه هو شابر فيا. المهم صافي كنا كنعمرو بينشيتوس لان تقريبا هذه اخر مرحلة باش ندوزو الشواء. كما قلت لكم حاولت نشارك معكم جميع التفاصيل. انا بينشيتوس كنعمل فيهم العطريه والبصله. صافي، هاد الباربيكيو اللي شرينا غزاله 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 بزاف. شو شحال تبارك الله طويلة، فيها شي مترو قيله. عرفتوا نزلنا داكشي كامل تقريبا دقه واحدة. اش غنقول لكم، راه واقيلا شي 30 قطيب ولا اكثر. عرفتوا هزاتهم مرة واحدة كما كتشوفوا. المهم صافي شوينا الكبده هي الاولى وخلينا بولفاف هو الاخر لان ضروري كنعملوا بولفاف، ما يمكنش. هنا كنت كنشرح على الباربيكيو، كنقول لكم الا ما عندكمش هادي راه ما عندكم والو. صراحة ما واصلاش 300 درهم. كاين اللي كيبيعها ب 29 فرانك، كاين اللي 28، كاين اللي 26. اقل ثمن هي 26 فرانك، يعني من 26 فرانك حتى 300 درهم، هذا هو الثمن ديالها. ايوا هذه هو المنظر اللي en face معنا، وهذه هي الطبيله ديالنا، وهذه les salades اللي عملنا، شوية البربه، شوية الزعلوك، شوية الزيتون. هذه هي المسيسه ديالنا المتواضعه، تبارك الله السفره. ايوا صافي، هنا انا ومحمد كنا شادين بعضياتنا مدوزين الوقت. ما عرفتش اللي كان كيقول لي هنا. المهم كما قلت لكم، كبيده جات مزيونه، كنعملها عطريه ديال الدار، وكنعملها غير البصل. صافي هنا كنا كنتغداو من مورا ال pinchitos، عاد غنعملو بولفاف. هاد المرة اول مرة غنعمل بولفاف، طرف ديال الكبده مكمول، ما عرفتش واش صورتو ولا لا. بحال هكذا، هادو شبرنا جوج كبيدات، عملنا لهم هاد الطريقة وعاد قطعناهم وعملناهم بولفاف. اما حنا دائما كنقطعوا كبده صغيرة، mais هاد الطريقة جات مزيونه، اول مرة عملتها جات مزيونه. حلفتي. صافي هنا محمد قال لك بولفاف، طاكوس بولفاف. الله سير. انتم عاد تشوفوا أندلس. كيفاش عايش، شوية الباربيكيو. قلت لكم محمد الكوزينه، يلا. جيبوا هذا. يلا دهن. خلو هيدا بالفحم بكل شيء. بيدو مفحمين، ربي السلامه. يلا يلا شوفوا بولفاف اللي هنا. هادي لا. هنا. نعمل لهم هيدا. ايوا. ياك غنجيبوا الموس. ايوا. ايوا نعمل لهم هيدا، قطع. ايوا. طاكوس بولفاف هو من هادي هيدا، من هادي هيدا. سير انا غنلويلك. انا خوتي ها شوفوا الطاكوس بولفاف كيفاش عايش. فين هذيك الشويه؟ جا مجمر ومحمر. هو ولا ماشي هو؟ راني هو. هو سيدي محمد قطعتي عليه. مزيان باش تشوى مزيان. هيدا شوي ما تم. ما قدرتش نشدو. انا خوتي المهم تسناو النتيجه. دابا دوق. ها النتيجه. نتيجة يلا عط. معترف بها وباقي سخون. باقي. بسم الله. ولا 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 واعر. انا والو ما نقدرش. واعر. Désolé désolé désolé. واعر، كنصحكم كاملين كاملين، كنصحكم جربوها.